هذا الرجل اليوم من ضربة أبراج أمريكا. دعيت إلى الله سبحانه وتعالى يا رب أسألك باسمك العظيم أن ترزقنا طفل بالمناسبة. بإذن الله عم يستشهد عنا ولد عم يخلق بداله 1000 ولد. أعطيني أديك لك هاي عصيت يا زلمة القلق. أعطيني اقرب هاي على النصرة ما بياخذوا؟ ما بكير ما بدي يزجون بالمعارك النصرة. يعني أنا بدي يعني يزجوا في المعارك. ليه نفس الكيس؟ راح قاعد البكي حالي. خلي الواحد يدفع لي الطيارة. شو شعورك وأنت تشوف بلدك عم تنهدم بأم عينك؟ أيمة تكتب على المعهد الشرعي. أيوة جمال بنروح. قلت ليش ما بتروح معي؟ بدي أكمل دراستي أحسن. تحب البابو؟